بويا بويا اقعد، راح اروح للزرع. هو ابني، ها ولدي، وين تروح؟ راح اسقي الزرعات بويا. الزراعات؟ بويا الله في مال الله. وياك. شلون صرت بويا؟ شوي هم جسمي تعبان كلش. بويا نام نام نام، ارجع نام. انا اهم شيء تعبان مريض كلش. نوب قعدتك بويا، ارجع نام ارجع نام. وين هسه على هاي الزراعات وتروح؟ اروح اسقي الزرعات ان شاء الله، وقبل الظهر جايك. بالسلامة، الله وياك الله وياك. دير بالك على صحتك بويا. يا الله. بويا لا تطلع برا. اي ما اطلع، انا نايم بعد، نايم. ظل نايم بويا، ما بي غير العافية. نايم. نوم الحج مريض ولازم اروح للدكتور، والدكتور بالولايه. ما ادري اعوف البستان، خل اروح ازقيه وان شاء الله قبل الظهر اوديه للدكتور. هو شوية اليوم يبين زوين. ربي اطلب منك والمشتكى لك يا الله، اريدك تقوم للحج بالسلامة، واريدك تبعد عنا كل مرض. انا لو راح الحج ياتيه، هاي الدنيا كبيرة وحملها ثقيل، وبس انا والحج. رب واريدك تحميل الحج، ما عندي غيره. حسبي الله ونعم الوكيل. هلا اروح، هاي صار لي 3 ساعات اشتغل. اروح للبيت، الحج شوي تعبان، اروح ادير بالي عليه، خاف يقعد يقول تاخر علي. حجي حجي حجينا حجي حجي، سويتها ورحت وعفتني حجي، لمن عفتني حجي؟ حجي اقعد حجي اقعد.